Master 2 يا خو. ماستر، المهم كمل كاع قرايته. انا نعرف. ماستر دكتوراه. تسمع. ماستر دكتوراه تجي. ماستر 2. كاين زوج. ما كانش، المهم كمل كاع قرايته يا خو، خلاص. انا كان ماستر 10 يا خو، نعرف ال mastering وال mixage. انايا هذه ماستر تاع الجامعة ما نعرفهاش خويا، نعرف ماستر تاع الميكساج. انا ماستر يا خو. هذا قال لي كاين master 4 يا خاوتي، ما خاطر ما قريتش انا، ديروني امي، ديروني امي. فتحي طلع حراقه، طلع في بوطي، ومن بعد ما بانش خبر عليه. والله فتحي. ايه طلع يا خو. ما بانش كاع. ان شاء الله يكون بخير فتحي. لا لا، في اوروبا، في باريس. سوسطارة سوسطارة، دوك شوية راني عندكم، دوك شوية راني في سوسطارة، راني عندكم في القصبة، راني عندكم. dédicace ناس la Glacière، باينة حومتي خويا، حومتي العزيزة. واش راهي بيلكور؟ لا راهي مليحة بيلكور. هذيك اغنية فيها، اصبر انا نقرا بالعقل يا سمعنا جديد. لا لا يا اخو، سمعتوا ما تقولوا لي صلي والجمعة وحرام، منها ما نسمع لكمش يا حرام. هذيك اغنية غدوة، غدوة تقعد عندنا. باينة هذه. وين قاعد عندكم؟ فاهم؟ تقعد عندنا. باينة يا اخي، حتى انا قاعد عندكم يا. متزوج ولا لا؟ لا يا خويا ماشي متزوج. واللي حبت تتزوج بيا وتكون عندها دراهم ولاباس بيها، ما يهمش الزين، تكون لاباس بيها، راني هنايا ماشي كاع مشكل. تتقدم. ايه يا خو، كل واحد يحوس مصلحته. dédicace ناس تاع جنان. ستوديو جاي يا خو، ستوديو جاي في الحراش في Glacière. وقتاش مع امين عامر؟ مور الباك خوتي، خلاص la période تاع الباك نطلقوها لكم حاجة شابه. صح. امينه غير تضحك. يا امينه واش درنا؟ هم يقولوا لي دا مزوج ومنا، واش درنا معاهم؟ راح يشوفوا لي وحده، قال لك لاباس بيها. شنو فيها مرأة؟ ايه مش تكون 50 سنة معليش. ولا قالت العيال. قال لك العمر ما ça va تخشو. باين الكليب، كليب في الواعر. نحن نجي نسجل. ارواح خويا، مرحبا بك خو. Y a trop de commentaires. يعني نقرا بالعقل. استنى شو دقيقة برك. صامد لا اطلع معك، راه ما انت تبعت. يطلع. زبون انت تعيط من بعد يقود كاع يا راه. كيفاش نحاه؟ يقود. مصباح انت تبعت لي دوك طلعتك زراح باش طلع يقود. هذه هي. اسمع شفايا من 5 تاع الصباح. واش كان يا صاماش ولا لياسما يا خويا؟ يا صاماش bon الحراش حومتي يا خو، دوك نقولها المرة الألف، الحراش حومتي. ولياسما خويا فارق القلب خويا، نحب لياسما خويا الله غالب. ايه يامات مامادو يامات بن شرقي، يامات منير زغدود، غول قندوز، بن شرقي تشفى وبن شرقي انت اني رامو، اني رامو ديالو امسيو. واش امينه دورتيها امسيو؟ إيه حمراوه، استعرف بك، هذه هي. rap français يخرج عليك يا خويا، ما على باليش، بالك بصح ما قعدت في ال rap algérien خير. je préfère في ال rap algérien parce que نلقى راحتي فيه ونلقى راحتي في الكتيبة. تروح للصطاد غدوة؟ رانا تما خويا العزيز، باينة بلي نروح يا اخو. كيفاش انا يا ما تاولك احكي لكم، كنت نوض على 5 تاع الصباح، نوض نوجد روحي، الاعلام من déplacement كدا، نروح، تقول لي la finale ما نروحش؟ باينة بلي نروح. déjà انت غنيت على الياس. يا بني مالفين يديبلاسيو في الياس، ما على بالهم. نتلاقاو في قسنطينة، تلاقينا في سطيف، تلاقينا partout. جاية. جاية وهران، رحت لبجاية الضربة هذيك. فلان موب، الموب. الموب هذوك من deuxième division. والله ما على بالي. دير ramage، خصك ال ramage ولا خصك ال carré؟ خصك ال ramage تكذب، ramage خلاص وقته يا يضحكوا عليك. دير ramage، ramage ساهل، والله غير ساهل يا عرفت شنو ramage؟ ramage تحكم كلمات اللي فيهم، تحكم كلمات وتنقص لهم حروف باش يجيك ال ramage، فاهم؟ هكا فاهم؟ شو هكا، هذا هو ramage. تحكم كلمات هكا، تهضر rapide، تنقص لهم حروف، تجيك ramage، سهله. سياسي حراشية خاوة، باينة خاوة. اسمع، قول لهم واللي قلبك اللي يشوفنا ان شاء الله اللي يجي للصطاد. انا مجايين غير اللي يفرحوا معانا. جماعة ريح ريح، ما نسحقوكمش. جماعة ريح.